هذا هو الحل الوحيد حتى يطفئ لهيب الشوق. هكذا يودع أهل غزة أحبابهم كل يوم. لله نشكو ضعفنا ولله در الصابرين. من فائها إلى نونها إلى بقعة المسرى، من اسمها إلى رسمها، سبحان من أسرى. جمعت خصالا رسخت بين الورى تترى، تاريخها يحكيه من بجمالها درى. أرض مباركة إلى يوم النشور، أرض يفوح العز فيها كالزهور، فيها فتوحات الأولى كانت تدور، في عزة تسمو بها المجد فخور، مجد فخور. لنتخيل لحظة أننا مواطنون نعيش في عام 1908. في هذه الفترة كان بإمكاننا أن نخوض تجربة فريدة على متن قطار يبدأ بدمشق وينتهي في المدينة المنورة، ويمر على محطات مثل بصرة في جنوب سوريا والقدس الشريف في فلسطين، ومن حيفا تصل إلى مصر. سكك حديد الحجاز الذي كان مشروعا مهما اهتمت به الخلافة العثمانية، وربطت القدس بباقي أرجاء إمبراطوريتهم بطريقة فعالة واستراتيجية. فكيف كان حال القدس في الخلافة العثمانية؟ القدس كانت من المدن الأولى في الشام التي حكمها العثمانيون عند وصولهم إلى المنطقة، بعد معركة مرج دابق التي قضى فيها السلطان سليم الأول على الوجود المملوكي في الشام عام 922 هجري. ثم دخل السلطان سليم الأول القدس في طريقه إلى مصر، وكان دخوله مشهودا، حيث صلى في المسجد الأقصى المبارك واستقبل هناك العلماء والناس. وبعد ذلك بسنوات انقرضت الدولة المملوكية، وتنازل الخليفة العباسي الأخير محمد الثالث عن الخلافة للسلطان سليم الأول. أعلنت الخلافة العثمانية، ودخلت أغلب البلاد العربية في آسيا وإفريقيا تحت الحكم العثماني مدة 400 عام تقريبا. دكتور، هل كان هناك معارضة عند سكان أهل القدس عند دخول القوات العثمانية؟ يعني لما دخل العثمانيون بقيادة السلطان يوسف سليم إلى مدينة القدس، حتى المرسلين يعني فعليا قبل أن يصل السلطان لم يكن هناك أي معارضة. بالعكس، ورد في بعض الروايات أن هناك رسالة وصلت إلى السلطان يوسف سليم عندما وصل إلى مدينة الرملة في طريقه إلى غزة ومنها إلى مصر. وصلت رسالة دعوة من سكان القدس لزيارة المسجد الأقصى المبارك، فلبى الدعوة وجاء بنفسه إلى المسجد الأقصى المبارك. فبالتالي العكس تماما، لم يكن فقط أنه لم يكن هناك ليست قضية فقط أنه لم يكن هناك معارضة، بل كان هناك ترحيب فعليا. في العهد العثماني ساد التسامح الديني في المدينة المقدسة، وطبق السلطان سليم وبقية السلاطين العثمانيين العهدة العمرية التي منحت الحرية للمسيحيين في القدس. ميزت الفترة العثمانية بالنشاط المستمر في حركة البناء في القدس. شهدت المدينة في هذه الفترة العثمانية انتشاراً كبيراً للتكايا، ومن أبرزها كانت تكية روكسيلانا زوجة السلطان سليمان القانوني رحمه الله لخدمة الفقراء. وللعلم هذه التكية لا زالت تعمل إلى هذا اليوم في القدس، ولا زالت توزع الطعام للفقراء يومياً منذ 500 عام دون توقف. بعد ذلك استمرت جهود الترميم في المسجد الأقصى المبارك بفضل تكاتف السلاطين، وعلى رأسهم السلطان محمود الثاني، وكذلك عبد المجيد وعبد العزيز.
وواصل الدور الجليل السلطان عبد الحميد الثاني في نهاية الدولة العثمانية، وقامت الدولة العثمانية بالعديد من المشاريع داخل القدس ولخدمة المدينة بشكل عام، مثلا القباب العثمانية داخل المسجد الأقصى، والسبل المائية السليمانية الستة، وخط سكك الحديد الحجازي الذي أنشئ في عهد السلطان عبد الحميد الثاني، كان إسهاما مهما في تطوير وسائل النقل في المنطقة وتسهيل حركة الحجاج. تعرضت الدولة العثمانية للكثير من الظلم على يد العديد من الباحثين المعاصرين، حتى أن بعضهم يسمي هذه الفترة بالاحتلال التركي، وهذه الادعاءات فيها ظلم كبير للعثمانيين، إذ لا يمكن إنكار دور العثمانيين العظيم في القدس، فمسيرة الإعمار استمرت في القدس والأقصى في العصر العثماني، ولا يشك أحد في أنه لولا موقف السلطان عبد الحميد الثاني رحمه الله تعالى في مسألة الأقصى ووقفته الصارمة في وجه الأطماع الصهيونية لضاعت القدس وضاع الأقصى منذ بداية القرن العشرين، ولقام هرتزل مؤسس الصهيونية بتدمير كل المعالم الإسلامية في القدس كما وعد. فمن العدل والإنصاف نذكر محاسن ما قاموا به في القدس. تحت السلطنة العثمانية تم تنظيم الحياة في المدينة المقدسة وتحقيق استقرار نسبي، وبعدها تأثرت القدس بحكم محمد علي باشا، وكان له تأثير سلبي على الحركة العلمية والاقتصادية، لأنه فرض سياسة التجنيد الإجباري والضرائب الثقيلة، كما أن سياسة الانفتاح الشديد على الغرب وخاصة التعاون مع الفرنسيين كان يشكل تحدياً للتقاليد والهيمنة العثمانية. حتى نكون موضوعيين، نحن بحاجة توضيح لفهم أفضل للسياق التاريخي وتصحيح بعض الافتراءات في حق العثمانيين. أولاً، سكن اليهود في القدس. اليهود كانوا يعيشون في القدس قبل العصر العثماني، ولم يكن السلطان سليمان القانوني هو الذي سمح لهم بالسكن فيها أول مرة كما يدعي بعض المعادين للتاريخ العثماني. ثانياً، تسليم القدس للبريطانيين. العثمانيون لم يسلموا القدس تسليماً للبريطانيين كما يدعي البعض، بل كانوا يقاتلون الجيش البريطاني إلى آخر رمق، وذلك من بعد الحرب العالمية الأولى. يا حبيبي يا ابني يا حبيبي، الله يرحمك يا ابو حسين عليه. لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله، الله اكبر ولله الحمد، الله اكبر ولله الحمد. حبيبي يا بابا، حبيبي يا بابا، حبيبي يا بابا، استودع لله يا رب، استودع، اللهم نستودعك بالله العلي العظيم يا رب يا حبيبي. لا حول ولا قوة الا بالله. ابنك يما عند الله احسن من عندنا، عند الله احسن منا يما، عند الله احسن منا يما، عند الله احسن منا يما يا قلبي، يما يما عند الله استغفر الله يدعو، استغفر الله. مع كل فصل جديد في تاريخ القدس تشهد فلسطين ظهور شخصيات جديدة تتصدى لتحديات المرحلة، تستكمل نضال الصالحين والمجاهدين في الدفاع عن المدينة المقدسة. اليوم سنكمل الرواية منذ بدايات الاحتلال أو ما يسمى بالانتداب البريطاني على فلسطين. نرصد كيف خرج من بين الفلسطينيين من يقف بشجاعة أمام مؤامرات دولية بعدما ضعفت الخلافة العثمانية. في عام 1909 للميلاد خلع السلطان عبد الحميد الثاني، وتولى أخوه السلطان محمد رشاد الحكم بانقلاب خططت له وساعدت به قوى الاستعمار البريطاني وأعوانه، وبدأ الغزو والاجتياح لمدن الدولة العثمانية وتقسيمها وفصلها عن جسد الأمة. وبينما كان الجيش البريطاني يقاتل الجيش العثماني في غزة، أصدر وزير خارجيتها آرثر بلفور وثيقته التي عرفت باسم وعد بلفور يوم 2 نوفمبر 1917 ميلادي. وعد بلفور هو يمثل الحكومة البريطانية، والبريطانيون لا يملكون أرض فلسطين ولا يستطيعون التصرف بها، فهي ليست أرضهم.
وحتى صدر هذا الوعد قبل حتى أن يحتلوا فلسطين وتكون تحت سيطرتهم. بلفور وعد بتأسيس وطن قومي لليهود في فلسطين على حساب الشعب الفلسطيني، وعد من لا يملك لمن لا يستحق. بالفعل وعد من لا يملك، هؤلاء لا يملكون أرض فلسطين وليس لهم حق فيها، والذي لا يستحق هم اليهود الصهاينة الذين أرادوا أن ينشئوا كيانا ودولة لهم في فلسطين، وهؤلاء لا يستحقون لا في التصور الإسلامي الديني ولا أيضا في التصور السياسي ولا حتى في الحق التاريخي ولا حتى في الجانب القانوني. أهل فلسطين عريقون ومنغرسون في أرضهم. اليهود كانوا أقلية صغيرة ويعني محكومة في بيئة المجتمع الإسلامي، وفي سنة 1918 لم يكن اليهود يزيدون عن 8% فقط من السكان في فلسطين. 92% كانوا من أبناء فلسطين العرب، والفلسطينيون كانوا يملكون 98.5% من أرض فلسطين التاريخية، ولذلك بالتأكيد هو وعد من لا يملك لمن لا يستحق. وفي صباح اليوم 9 من ديسمبر عام 1917 ميلادي سقطت القدس ودخلها الاستعمار. وصل الجنرال إدموند ألمبي مدينة القدس وألقى خطابا أمام بوابة قلعة القدس قائلا: الآن انتهت الحروب الصليبية. كانت تصريحاته مليئة بالغل والحقد والانتقام، وكشفت عن سوء نيتهم، وكانت لحظات مؤلمة وثقيلة على مدينة القدس. صدر قرار عصبة الأمم المتحدة عام 1921 ميلادي بفرض الانتداب البريطاني على فلسطين، ونص صك الانتداب على ضرورة تطبيق وعد بلفور، وفتح الباب على مصراعيه لهجرة اليهود من باب أوروبا إلى فلسطين، واستولوا على العديد من الأراضي الفلسطينية التي كانت تابعة للدولة العثمانية، سلموها إلى الوكالة اليهودية لإقامة مستوطنات للمهاجرين اليهود فيها. من أول الثورات ضد الاحتلال البريطاني كانت انتفاضة النبي موسى، فما هي أحداث هذه الانتفاضة وما هو سر هذه التسمية؟ موسم نبي موسى هو موسم استحدث بعد تحرير فلسطين في العهد الصلاحي، وكان الهدف منه هو أن يكون هناك شكل من الاحتياط لموجات الغزو الصليبي التي يمكن أن تأتي عبر البحر. صلاح الدين الأيوبي أبقى قدرة المسيحيين القادمين من أوروبا على أن يصلوا إلى الحج لينهي هذه الذريعة التي على أساسها كان يجري محاولة احتلال فلسطين. في نفس الوقت كان يريد أن يستجمع القوة الإسلامية والعربية الموجودة في المنطقة، فكان موسم نبي موسى شكلا من الاحتفال يجري في محيط القدس، بحيث يستجلب أهل شمال فلسطين في وفد وأهل جنوب فلسطين في وفد ومختلف المناطق أيضا الساحلية في وفد، وتدخل القدس من أبوابها الثلاثة أو من 3 أبواب، شمالي وجنوبي وغربي، وتقيم في القدس لعدة أيام. ما فعله الموسم عمليا من الناحية التاريخية، وموسم تأسس تقريبا في سنة 1190 ميلادية. في 1920 أطلق أول الثورات، حينما جاءت مجموعة من المهاجرين الصهاينة واعتدوا على جزء من الوفود القادمة. هم عمليا كان كل منطقة لديها راية، وكان أهل الخليل يحملون راية، فجاء أحد المستوطنين اليهود وداس على راية أهل الخليل وأحرقها، فهذا أشعل الثورة. فحينما حصلت هذه الحادثة أشعلت انتفاضة موسم النبي موسى التي نعتبرها أولى الانتفاضات في تاريخ الاحتلال البريطاني لفلسطين. ولد أول أبطال المقاومة الفلسطينية الحاج أمين الحسيني عام 1897 ميلادي، في نفس السنة التي عقد فيها المؤتمر الصهيوني الأول في بازل. فتح عينيه على الدنيا ليجد المؤامرات تحاك للأرض المقدسة، فوضع نصب عينيه الاعتناء ببيت المقدس وحمايته وصيانته حتى يأذن الله سبحانه وتعالى بالتحرير والخلاص. فبعد أن تسلم الحسيني منصب مفتي القدس
وهو بعمر 25 عام فقط قام بتأسيس المجلس الإسلامي الأعلى عام 1922 ميلادي، ليكون دوره بمثابة قيادة بديلة لأهل فلسطين والقدس بعد سقوط الدولة العثمانية، وأشرف بنفسه على كافة الشؤون المتعلقة بالمسجد الأقصى والمقدسات الإسلامية في فلسطين، وكانت جهوده مباركة رحمه الله تعالى. الحاج أمين الحسيني هو أحد أكبر رموز الحركة الوطنية الفلسطينية في الفترة من بين 1917 و 1948، فترة الاحتلال البريطاني، وكان هو زعيم فلسطين بشكل عام في تلك الفترة، وكان يراد منه أن يمثل مصالح المسلمين بشكل عام ويدير موضوع الأوقاف والمساجد والمدارس التي تتبع إدارة الوقف الإسلامي. فتولى رئاسته الحاج أمين الحسيني. الحاج أمين الحسيني كان إسلاميا حركيا دعويا، لكنه قبل هذا المنصب وقبل منصب المفتي حتى يشتغل من خلاله بشكل هادئ لإعداد فلسطين لبيئة المقاومة ولبيئة الثورة ولبيئة العمل الوطني ورفض بيع الأراضي للصهاينة اليهود والمطالبة بالمطالب الحقة للحركة الوطنية الفلسطينية، وقف الهجرة والاستيطان، وأيضا تحرير فلسطين من الاحتلال البريطاني وإنهاء المشروع الصهيوني على أرض فلسطين. هذا الشاب الذي وهب نفسه للقدس كان ثائرا ومناضلا يدعم المقاومين بشتى الطرق حتى أشعل الثورة الفلسطينية الكبرى عام 1936 ميلادي من قلب المسجد الأقصى المبارك، وتعرض أكثر من مرة لمحاولات الاغتيال، فقد كان ألد الأعداء للحركة الصهيونية، ورفض عدة مرات قرارات التقسيم والاستيطان حتى أخرج من فلسطين وتوفي ودفن في لبنان عام 1974 رحمة الله عليه. يعني بعد 1920 كان لدينا ثورة عام 1921 في يافا ضد الهجرات اليهودية إلى فلسطين، وأخذت شكل الثورة الشعبية. ثم في 1929 كانت الثورة الأكبر ثورة البراق، عندما جرى الاعتداء على حائط البراق، محاولة السيطرة عليه في أحد الأعياد اليهودية الذي تزامن مع ذكرى المولد النبوي في ذلك الوقت. لكن هذه الثورة وصلت فيها أعمال الثورة إلى مختلف أنحاء فلسطين، وبالذات في الخليل جرى فيها إحراق مستوطنات بالكامل. مسرى حتى نرى أن أياما كنا فيها أمة عزيزة قوية ذات خلافة تحكم الأرض شرقا وغربا، ليست بأيام بعيدة عنا، وأن الحدود لم تكن تفرقنا. مسرى حتى نرى أن الخلافة العثمانية وما قبلها من دول وأمم إسلامية ليست إلا امتدادا لحكم الإسلام في الأرض، وأن تغلب الدول سنة الله سبحانه وتعالى في الأرض، بيد أنهم كانوا على اختلاف مشاربهم يسعون لعزة الإسلام. مسرى حتى نرى أن أول مشروع للاستعمار عند إسقاطه الخلافة العثمانية كان باتجاه القدس، وأن الخليفة السلطان عبد الحميد الثاني دفع ثمن تمسكه ببيت المقدس بزوال ملكه وخلعه عن عرشه. مسرى حتى نرى أن العالم الجديد بكل شعاراته الرنانة كان مبنياً على الكذب والخداع منذ نشأته، وأن أعداءنا يمعنون في خداعنا والكذب علينا جهاراً نهاراً. مسرى حتى نرى أن ما سلب بالقوة لا يسترد إلا بالقوة، وأن أبناء فلسطين الأوفياء فهموا الدرس منذ بدايته، وكانت ثوراتهم أصدق ما حدث منذ ضياع فلسطين الأخير. مسرى لجيل يحرر الأقصى. تاريخها العابق قد أزكى الزمان ثرى، قدسية الأخبار لا سيف بها يروى، فيها جميع الأنبياء صلوا وزد أمرا، لم يجتمع في غيرها سرا ولا جهرا. المجد للأقصى على
العصور، مهما طغى العادي عليها بالشرور، دوما سيبقى في الفؤاد لها حضور، حتما سيشهد مجدها كل غيور، كل غيور. من فائها إلى نونها إلى بقعة المسرى، من اسمها إلى رسمها سبحان من أسرى، جمعت خصالا رسخت بين الورى تترى، تاريخها يحكيه من بجمالها درى، بجمالها درى.